استمادة يتماتي من سوين تكلترنون رديو الميكير غصاد كان الزيومان هادو ولا رديو المكار غروالور أشكو زريغ داخ كران كران تماتارين ويلو رينين ورسن غندنا ديش ورين هاد السلكام غمال قول بن سيري كان التسن ولي ترسنين ورسن وكاسمان كيما التغوا دارت لا تيني اختياد تيحاول نداغ يا الفيديو داغ سخر نداغ فلاس غوات صفود خداغ نكي وداغ داري السوق نكي رات داغ حيدغ هتا داغ سوبريمير وكان وعندنا وكداغ سخر نكرا وتي شور دار كاد تسقط فين ودو هاد السقساغ ما الطوغ ديال الصفد معنى اللي غيسكر غايما خلي فلي والنهار يسكر كي هنا راه تسلكمغ راه تيني قدان وين وزنين كرا سجنت ستوعبنت سنت ستاد بركة قالت النيخت عاود النيخت وسلاغ تسبابت وسلاغ ما سلاغ هاد السلكمغ المسايلات اللي صورت صدار القنوات اللي نزرع غير حطات تيرس ماي رد تلقان تخرا ورقصو لي ومارق أقبور غدارسن حتى يختي دكان رد تلقان كرا اللي لوري طاف نكرا يطاف تيقدر ولي تراني ولي كليسني غاشكوا ما رغد تاعتي لا ما داري كاع الونس تا كيزري تيزي إلا ولي سني سي كاع تبرات يسيوسي غو نسكرا وما كنت كرا نتغاوسيوين تموكراس حتى اللي در وفغان كلوش ويني كليسني غنزوم المسائل يدروس ما تنتيسن وكنقني عوضة أنا ماغ أنا مون أنا تبداتيني عوضة نمون نمولي توقات أسن تسلكن تايسينغ توسنانغ تسكلانغ يا تسخفلت يا توين أرن طرزان غير تنغاولي لكم والو باش أيلكم غير غايلي ران ولي ورينينا تلكم جولي اسنو سنين غولي قرلو سنين ماني تكالو قتولا ماني ترى شكون لان التماني يكشمن سي كنزي دوافود دا سي زرزق الله يحسن العوان ورد الحساد ولا نور سن ماني تسخر ولا ماني تكا كي يكشم تكا يشنقه لاضو ينقيه اللي يروح لاصفا يتغربر يرى الديبان عاون ربي الجميع تنينات ونحسد حتيان ونعرضي حتيان ورانسكر حتيان كران نتغوص اللولي وليني حتى تخشم يعاد كتكي تمارا ارتكاتلو تيزي تقاورت تسكرت المسايل تيري تتسلكمت تبرات تيشكت كران تا يري إنك نتا يزدي تورنومز تغنام تحتيان كونكورونس ورتنومز تحتيان ورتنومز نكي حتيان وحصاد نكي حتيان وريسيح نكي حتيان ورقصود حتيان ورماغ حتيان وريقي حتيان عداوينو مدو كلو نكي قندريا نترتب الدنيا ولاني يخصي غنما غير نوفا انا ستوا تلحتكي يخصا اتنحصر اتا وياخدوش كي هاك سقساكي يختي توق بوشاركا يكاس قساك خنوما الورتسنت ورتسن ما تزنزر وكازنزر ما تزنزر ولا ما تصعد يلقى بوشاركا يعني خلاص من اي اتيني غيوصل بالجميع وحصل حتى ولكن يكشنا ليها نكير تحول غاكو دان القوص اللي نتلقاه تحول غنقص هاريتا اللي زوار تيلي هادي تسجل اردي سنت سمونغ باش ادورنا هاتي فادي سنت سمونغ باش غيان اي يسولي تبعي هاتي تريتا تلوح ارض غينا تلوح ناهي والله ما رقنس الا ما ديكانيش من وجاحد البنسير تمرنا ربي فلاس الا ما ديكانيش من سنيت نطيق ديسي كاع نطيق نبوس يمديازن الا حدا ما رقنس ورجو زري نقيت تحبيش طفيا طوق تليفي ورجو زري غفلا سيري كلامي كرا محمد وخزان ركيكا تدقيق
ولكن كتودر تولي البنسير لأنه كيعشرك وليت عشرين زريق كيما قال غي ستنات ولا دكرات كيقدر كيغلوسيون تني اختيار كيقدر سغلوسيون الرباط اللي غيسيلا اللي غيخدم الرباط بالحد بوبكر تولي يعقل منغد محمد الناقوس ودارنا الله يرحمه محمد بورمضان الرئيس محمد رستين الرئيس محمد بولناقوس وزنيت انت كبقو ساحل يا محمد ومبارك ومسعود بورمضان الترحم ربي تمام ربي فلاس من غديت شكون اللي كاين الرباط 76 الزريق ديال سكران شهرين داريت مازال تغين إذن صنع البنسير صنع فلاس كيكان لأن عشرغ نير وليت دي السلانين غير روايس عمر هراولي تبلا ربي فلاس أزروال إبراهيم أشكوك اللي مزين الله يرحمه أكيلول الله يذكره بخير عبد الله بيزنكواط غماس إهلين الحاج بوسلامة زلدن الحسنوت زنيت غواد محمد الطيب أشتوك تبلا ربي فلاس الحسنوت عشر بزاف شكون الحسنوت ديوكي ورا الزراغة بلا تقارا تبلا ربي فلاس نقولو مروان الطيب نباخا نيغ وليت عشرني نيغ قليل عمر هراولي إبراهيم هراولي تبلا ربي فلاس نقولو تناتي مدن غواد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم توخت من الروايج عشرتن قاورة غديس جامعة زيكي اللي كان يسول تماس إيوي غدا ونس ولد نسيرا ونس نتا وجانس أبا عمران تملا ربي فلاس عشرت وقت من الروايج اللي سنين البنسير مزيان يقولوا هراولي وخلاص يقولوا عمر هراولي غا كيتعاود لي خطاو راه رجعو البنسير إيوا يا شكيد الكرا انت راسك يسفليد نغد وتوقع يحمل بعدا شكون لا توقت يعرين ندولي لا المجموعات هاد اللي وروك نيرنا مرزنا ورتوق السن وروك شكون تنترت نتقادنيت ولا السنوك ما يتيني ولا فهمنا قوايا شكون خصنا واخد يجوا جميلة وسعدية يا بجغان يزرين نقرا بلاد ما يفتو ونحسدني حتى كل يمندي يطاف ولي تساغني كل تغوصة طاف غيلي نكي ني غرسالة تسببت ولكن يخشن غينا غنكني مزيغن غنسكر غيكا والنادي لوح نكريلو حتى بصحتو أجد أيزري نهتو المسألة غروم المسألة بيئة النيغ تعاود النيغ ترتدا غنيغ نكي غيلا 3 سنين أنا نغد 4 سنين مش خاصك تلكمت خاصها تلكمت يا العاد هاد لي فيو ديال العاد هاد الباخور غاد تلكمت 800 درهم باش هاك فين 800 درهم تبدت 3 سنين يا ورث لكم نكيه 400 درهم ولا سلاخ طق ولا سوق غاز 3 سنين تقيسي ويا شكون مني غير سلاخ تسبب سلاخ ريغ توسنا ريغ تسكلا ريغ المسائل أتلهم ريغ أي توسين وما ولي وليوفينا الددارياش غير نحضر نغد الطلبة وليوفا الددارياش كأسو مكي أسو هيسجل الشريط نوراسو الشريط أنا بصراحة الشريط وراسو غاديوي لأن راه يتيجلو غادي تسجل نتا يضبرو غير سينا إلا سجلت كيس ياوي تتنطاش يرا تأويل الكلمات دما في التسكار دماعنا دما يديكا راه داسكا وليلا خراو مكريس راه ديس أيو ريف ولا في غاز غير كتسني غير خصها تبرد تتلكم ولكن مع الأسف ليست نستعرض وريلي ما غيلا ونزقو الهماد دما يزاد زود المسيلة شوية توقت نتغوصي من الدنتا نكني ختاو السنان غيلا دانت مش كتلاسين نغد في الدمينين از تعاود تقلين نتماروتين والوا يمي ورتندرسو مزا منشك دا تمدياز الدين ولا تين الأسطورة از تعاود مش ديقراون منشك الحكايات منشك التغوصيوين
ور تنسجلغ ور تنزميمغ تيقرزي، لأن غيان إيا تسكلا إيا تراث إيا ثقافة إيا أيبقى تلقي في لا داري صغر نصنت تيقلي نتقيرتين تقلي نخالتي سنا تيتسنت حضرنت أولا شكو داري خصني غادي خاص سجلت 92 تقريبا خصني نسجل فهمت كيشي البعض يزلاين غير شكون كيسني غير خصها ماني غير هذا اللي نتا هو مزيان شاول كانت كيختي سجلت سجلت غير ولت ما سترحم ربي تقيت سترحم ربي ما نتسخنت سجلت حتى المعيار اللي ما يتربى سجلت حتى تنيت 10 تمغارين غودان قلت تني في السبعينات لا سول دار السفل انت زولات اللي نفولت ما تنقيفت خصها يتوك نتغوصي ولا تدعن تقارنت إلا حقنت غيلا خصان راتنتي مراتنتي ولكن نكنير نترزاي خصها كليسني غير تروزونت غير صادرة نغد الراديو طبزت داعا الرباط تفني يستعري من هاد اللي خدمنا غيكا ورات تسلت بلا البانجو لا جيتار إلكتريك داي درد لاي من 7 نزيد صباح صوز الريق مانو قد تلقاني بيك وقبور ولا يروي يوضر ل 11 ل 12 تلقانا ما لقيت وستاين ستيت فلاني فلاني فتي فلاني فلان تكشمت تفتني ركواين جند أحمد وقاسا ما يقال لي تلقان سكرايمي أحمد وقاسا ينديس أحمد وقاسا جند جامع الحاج جامع المرحوم الله يموت تملان ربي فلاس الحاج جامع كيا أبا عمران جامع الحميدي جند الحسنى زروال الحسين أشتوك جند ياتوك توركيمن هاد تلقى لي داعن الرباط لأن معنا ورسين الروايس ورسين مريان أركات بجن أركات تضم لو حنا نغنغلو البيسي في الأورديناتور على الانترنت تاجن تيخدم فوقهم ما يتمعن يقلين أحمد رمزان يقلين عبد الله فلاح يقلين شريف ولي كاتنين تاك الرايت الضمزن السن ميغا ورلان يغيات نيتي غوين نيختي نكيمنا وطولت تمرغي الرباط صحيح غيان ولا ما تقيسي وين شكون سنة التنين لا موندياليزاسيون العالمية تمادلاند وراس شي ماس نغوين راس ستينك سخرت الترجمة سخرت المسائل اللي كانين تسلك من تملتاس ميكا دمينا وازرق خرنت ميريكانيين ركات نتريبا بهاد الوطارات الفن عطي توفى مازيغ ليوسين تاوي ماريكانا تيكاتين نان ياريكات إيكيكيو توسنغميكان كلو اش خداو يحرك لافوس مارقلي مع شارك رافولو الكيمن انا كناركش هو نادر انا تعوم سيجي كرا يترقص اتني غدا الله يسمع وانا نفسا حتى ولا اني يخصها التراث نغلقيش ونفرض التورنروي التورنطادر او نطبش او نترقاس او غير تنايتين ويا غير كذا في القاعة حتى الديوان اللي سكر المدة اللي تسكر يراقيش علي الأستاذ علي الزهيم يزدوا خزان راي تعوم صغيلي ديك كواسيف وراد السيمون في إعلان سأسبح ضد الطيار أردمتغ طيارين كي أشكو يقصد دي السماغ سمانيكس سوغايون كي أغايون ويا وليت تفرح الطيار هكذا اسمو كله هكذا التناغ ورح كدغ ورح صدغ وركاتغ يغكاتغ غير في المسائل غدا السوانت لا أقل ولا أكثر ريغ كي التراث تبقى تكشن غير التراث من اللي بقى السباغتنس وبقى تزويد تقرا من زيت كي بصحتك إلا الزيادة يفولكي يعدل يتابع الزمزم غدا تيزين غدا السكتات اللي غيلا غد القار يتابع الحداثة ولكن تين أصل أجدد تبقى الأصل تنمير تايتما هادكي حضر غاشكو الترى يتقسيت ومتنا المسير نتغصو نشكيغ وصل عقل يستزميم غماس الفيديو له
تلقى أحايا في الوالي دارسي لاني انا كرتها القدرت هادي وكان ترى كما ما كان غير وسط دي 60 ديال اللوحه الفيديو وري غاد الثالثه غير لي اللوحه ضرورتي لي شكون انا دوزت تقريبا هاد التشابه شكون داغي سكه يا تحت محضري النسري كتا ونسنسنيت شكون غاي كتنتالي شمون سنات البلايص هاديك كتصغي إيجا الطفى غادي الطفى غادي المتين صعرا بتسيف دو حدين طي مغضيق تسجاد ولا اختاري كتغي دغي هاديك سيو هو الويني تسنات البلايص سيد غرم تنمرت ايتما هاد الفيديو ديال تكنيسيال شكاني غادور بقى غاصد منه والسنة هاد الساكي هاكون راجع بلاش يري غادا خسر سختي نبقى غير كيسكيل النقاط في الحروف يمدني لي سكرني ندير ريكلاماسيون راه يتريك لا ما يردرني هاتي محمد راه يبقى راه إنه وما تنال بزاف سبحان الله كيسال كيغموط غير نفل كيدير أنا الأسيسيار تنمرت.